ثانية زعما انت طلع عليا وانا ساكت وكنحترمك وعاطيك اكثر من قيمتك. شنو زعما طيحني قدام public؟ ما كنطيحش انايا، انا راه عندي عائلة تتبعني، عندي اطفال صغار كيضحكوا معايا، سمعتيني؟ وباش تضحك طفل صغير مع الاب ديالو خصك تكون سميتك نور الدين الشينوي، خصك تكون رويجل وتكون مؤدب وتكون طيب. حنا كنتقبلوا الانتقادات وكنتقبلوا الطالعه وكنتقبلوا اي حاجه. علاش؟ حيت رجال تايقه في راسنا وما كنتنكراوش. وتحية الرجال بالرجال، ديما الاطفال وديما النساء وديما الرجال والمغاربة كاملين. كنتقبلوا اي حاجة، الانتقادات، كنتقبلوا الرجولة، كنتقبلوا اي حاجة. علاش؟ ثقة في النفس وبلايزه، ديما بلايزه. ها ارى الجديد، ارى البلبلة دابا عاوتاني.